والدين أيها الإخوة هو الذي يضبط الإنسان في الحياة الدنيا. فمن هو الذي يمنع الإنسان من أن يسرق في مكان لا يراه فيه أحد ولا كاميرات مراقبة؟ لا يمنعه من السرقة إلا الوازع الديني. والذي يمنع الإنسان من ارتكاب الجرائم إنما هو الوازع الديني. والذي يمنع الشاب من أن يطلق بصره على النساء وهو في الطريق قائلا لنفسه لن يراني أحد، الذي يمنعه من فعل هذا هو الوازع الديني. فالدين أولا هو الذي يضبط الإنسان، يضبط فكره ويضبط أخلاقه.